كثير. شو اسم منصتنا؟ لانه هيك على ما اظن، ما لانه هيك. هي اول سؤال صح. والله في علي شوية ديون. تمام. بدي اوفيهن. هي المليون ليرة صارت معي. جيناكم بالحلقة التاسعة من برنامج ربحك أكيد مع محمود. اليوم هالمليون ليرة من نصيب مين حتكون ما بنعرف، تابعونا للأخير وامشوا معنا لنشوف. مثل ما خبرنا الجميع، هي تحدي وجوائز ومسابقات لكل شخص عم يتابعنا أو كل شخص بيعرف يجاوبنا. يعني لا حدا يفكرها إنه هي مثلا مساعدة أو ليش عم تصوروا العالم وكذا، هذا شيء كله بنروح تحدي كاميرات. امشوا معنا نشوف اليوم الجائزة من نصيب مين. اليوم ما بنعرف مين بيحالفه الحظ وبيربح معنا، ما بنعرف. هلا معنا شاب هنيك واقف، بنجرب، الشارع فاضي طبعا. امتى بدنا نربح المصورين معنا بس؟ شلونك؟ مرحبا. لا استاذ. عم نصور، عندك مشكلة شيء؟ شو اخبارك؟ تحياتي يا استاذ. عم نصور اول شيء. كيفك؟ الله يسلمك يا رب. شو اخبارك؟ والله الحمد لله. عندك مشكلة انه عم نصور؟ لا ما في مشكلة. عرفنا عن حالك اول شيء. انا اسمي يونس خضر. شو بتشتغل؟ والله هون بشركة خاصة. بشركة خاصة. طيب هلا نحن اليوم نازلين برنامج معنا هي الجائزة لكل شخص عم يتابعنا، انت بتعرفنا شيء؟ انا ايه بشوفك على الفيس كثير. شو اسم منصتنا؟ لانه هيك على ما اظن، ما لانه هيك. هي اول سؤال صح. طب شو اخر فيديو نزل عنا على المنصة؟ هلا انا شفته اخر مرة هذا الصغير ابو ساكو، ما ابو ساكو. ابو ساكو. طب انا شو اسمي؟ محمود مزوب. طب ورجينا متابعنا معك انترنت هون؟ نحن مو مشان شيء، مشان افتح انترنت، بدنا على الكاميرا هلا نشوف اذا انتم متابعين الصفحة. لانه هيك هي الشاب طلع متابعنا. تمام، هي انت حظك حلو اليوم. هلا ربحت معنا هي المليون ليرة سورية. تمام، صدق شبك صفنا. لا لا استغربت يعني. لا نحن عاملين تحدي وجائزة لكل شخص بيتابعنا بيربح مليون ليرة سورية. شو بدك تعمل بهالمليون؟ هات لنشوف. والله في علي شوية ديون. تمام. بدي اوفيهن. بكفوا ولا بدك كمان؟ والله ما بعرف، انت الكريم نحن مستاهل. بكفوا مشان نربح غيرك. يلا الله يسلم دياتك. اعطينا كلمة من قلبك لكل المتابعين اللي عم يتابعوك. شكرا على المنصة لانه هيك. مو كلمة لإلنا، لأن في ناس عم يقولوا إنه أنتم كذابين وما عم تربحوا حدا و bla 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 وهالكلام. اكبر دليل هي المليون ليرة صارت معي. شو اسمك رجاع مشان اللي بده يعني؟ يونس الخضر. يونس الخضر. انبسطت معنا؟ شكرا على راسي. الله امورك تمام؟ الله يسلم دياتك. شكرا كثير لك، وان شاء الله الف مبروك وحظ اوفر للي ما عم يربح معنا، وبنتمنى من كل قلبنا كل العالم تربح معنا. شكرا لك، منا bye على الكاميرا. هلا مثل ما ورجيناكم المليون ليرة طلعت من نصيب العم اللي واقف هنيك، بنقول له من كل قلبنا ان شاء الله الف مبروك. تابعونا وشاركوا المقاطع لتكونوا احد الرابحين معنا. هلا حنكمل تصوير بجوائز بنقدمها بالظروف. هلا تابعوا الحلقات كلها وما تنسوا like ومشاركة لكل الفيديوهات. تحياتي لكم، كنت معكم انا محمود مجذوب من برنامج ربحك اكيد مع محمود.